السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في القناة. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا واحد الوصفة اللي كلشي كيعرفها ولكن بطريقة جديدة، واللي هي المسمنات معمرين، ولكن غادي نطويوهم بواحد الطريقة اللي جديدة اللي كتخلي الحشوة كتجي مفرقة في وسط المسمنة وما كتخرجش من الجناب. واللي غادي نحتاجو ليهم عندنا هنايا 2 حبات ديال البصلة اللي غادي نضيفو عليها الزيت نباتية، الزيت الرومية، وبالنسبة للعطرية عندنا هنايا البزار، الخرقوم، سكنجبير، التحميرة والملح. هنا بعد ما تشحرت لنا البصله ديالنا كيف ما كتشوفوا معايا، فانا درت شويه ديال الكفته يعني اختياريه. يمكن نكتفيو بالبصله ويمكن كيف ما يمكن نديرو الكفته ونزيدو عليها الفلفله بالنسبه للناس اللي كيبغيو الفلفله. هنا بعد ما تشحرت لنا البصيله مع ديك الكفته اللي درنا، فغادي نضيفو كاخر مرحله غادي نضيفو الربيع، قزبور مع الناس اللي يكونوا مقطعين، كنديرهم هما الاخرين باش ما كيكحالوش لينا. وغادي نخليو هاد الحشوه تبرد وندوزو ان شاء الله باش نحضروا العجينه اللي هي عجينه كما قلت لكم عاديه ديال السمن، ولكن يعني السر ديال هاد المسمنات كاين في الطريقه باش كنطويوهم. الطريقه باش كنطويوهم هي اللي مختلفه، كتجيب الحشوه مفرقه وسط المسمن، وفي نفس الوقت من تنكونوا كنقرصو ما كيخرجش لينا من الجناب. فخليكم معايا. العجينه اللي كنديروا فيها 2 زلايف ديال دقيق الفورس وزلافه ديال الفينو. دائما الفورس يكون الدوبل ديال الفينو، وغنحتاجوا لها شويه الملحه، وغادي نعجنوها على بركه الله. بسم الله. العجينه تكون شويه مرخوفه وندلكوها مزيان. من بعد ما جمعناها كندلكوها مزيان. اللي عنده العجانه يمكن له يديرها في العجانه. من بعد ما كتدلك مزيان كتجي بحال هكا مرخوفه، كنخليوها ترتاح شويه ومن بعد غادي نقطعوها كويرات. كندهنو يدينا بشويه ديال الزيت وكنديرو كويرات. من بعد ما ارتاحت لنا العجينه نحاولوا نديرهم يكونوا كبار شويه، ومن بعد ندوزو للطريقه ديال العماره. تندهنو كسريه نبداو نقرصو.
يعني باش ما خليناه يرتاح، باش ما كيكون ساهل في التقراص. انا الصراحه ما خليتوش وقت بزاف. هنا بعد ما كنقرصوها فكنشدو الموس كنقطعوه. يعني هاد الطريقه هي اللي كتخلي العماره كتجي الوسط. نتوما كما كتشوفوا معايا كنقطعوا جوج من هاد الجهه وكنجيو للجهه الاخرى عاود على نفس الكود، كنعاودو نقطعو جوج شرطات اخرين. كي قلت لكم هكا ما العماره ما كتخرجش لينا من الجناب وكتجي مفرقه وسط هذيك المسمنه. ما كتجيش العماره في جهه وحده ولا كتجي مفرقه على المسمنه كامله. كنحطوا الحشوه في هاد البلاصه هكا كنردو عليها هاد الجنب. تبعوا معايا راه الطريقه سهله وزوينه. كنردو هاد الجنب كنعاودو نردو عليها الجنب الاخر باش كنقادو مربع وكنتنيوها للوسط. نتوما تبعوا معايا كنهزو عاود هاد الجنب كنعاودو نغطيو به، نعاودو نهزو هاد الجنب الاخر نعاود تاني نغطيو به. بطبيعه الحال نصايبو بيدينا نعاودو نتنيو. كنردو هاد الجنب هكا واخيرا كما كتشوفوا معنا نتوما ملي تنجيو نقرصوها ما كتثقبش، وملي غطيب غادي تشوفوا كتجي العماره مفرقه وسط منها. نعاود ندير معكم واحده اخرى. دابا غنوجد معكم واحده اخرى باش تشوفوا الطريقه مزيان. كي قلت لكم كنجيو كنقطعوا هنا وكنجيو على الكود ديالهم كنعاودو نقطعوا. وبالنسبه للعماره كلكم ديروا اي عماره بغيتو. كيفكم كاين اللي كيبغي مثلا الفلفله يقدر يزيدها. بالنسبه لي انا هاد العماره كتجي زوينه. كيف ما شفتوا معايا كنردو هاد الطرف كنعاودو نردو الطرف الثاني كنتنيو للداخل كنهزو هاد الطرف كنغطيو به كنعاودو نردو الجهه الاخرى كيف ما درت معكم في الاولى. قلت نعاود واحده اخرى باش تزيدوا تشوفوا معايا الطريقه مزيان. كنهزو وهما المسمنات ديالنا بعد ما وجدوا كيف ما كتشوفوا كيجيو محمرين وزوينين. بسم الله. وكيف ما كتشوفوا هانتوما الحشوه كتجي مفرقه وسط المسمنه وما كتجيش يعني بلاصه فيها الحشوه وبلاصه فيها العجينه. نتوما كيف ما كتشوفوا كيجيو مورقين. وكنتمنى تعجبكم هذه الطريقه، وإلا عجبتكم ما تنساوش تشاركوا معايا في قناه اطباق سهام وتخليو لنا لايك وتخليو لنا تعليق في الاراء والاقتراحات ديالكم وتشاركوا الفيديو ديالنا مع الاهل والاصدقاء ديالكم.